الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس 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 واشتعل الرأس
واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس واشتعل الرأس. بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله بسم الله بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. بسم الله بسم الله يفك كل سحر وعقدة في الرأس. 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 اللهم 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 فك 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 كل سحر وعقدة في الرأس. اللهم يبتل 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 كل سحر وعقدة في الرأس. اللهم فك كل سحر وعقدة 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 في الكافية والناسية. اللهم فك كل عقدة. اللهم فك كل عقدة وسحر في الرأس. اللهم فك كل عقدة وسحر في الرأس. اللهم فك كل عقدة وسحر في الرأس. وسحر في الرأس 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 وسحر في الرأس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم نكسوا على رؤوسهم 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 على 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 رؤوسهم. لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
युसब्बु मिन फौक़ि रुऊसिहिमुल हमीम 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहा शजरतु तख़रुजु फी अस्लिल जहीम तलउहा कअन्नहु रुऊसुश शयातीन कअन्नहु रुऊसुश शयातीन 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फकअन्नमा खर्र मिनस समा फकअन्नमा खर्र मिनस समा फकअन्नमा खर्र मिनस समा। और हमने उतारा इनके सरों से जादू, हर तरह के जादू को, हर किस्म के जादू को इनके सरों से उतारा। हम हर तरह के जादू को इनके सरों से उतार रहे हैं। फकअन्नमा खर्र मिनस समा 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 फतख्तफुहु अत्तयरु औ तहवी बिहि अर्रीह फी मकान सहीक़ फी मकान सहीक़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वन्नज्मि इज़ा हवा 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 वन्नज्मि इज़ा हवा। और हमने इनके सरों से जादू को उतारा जिस तरह आसमान से तारा उतरता है। हमने इनके सरों से हर किस्म के हर तरह के जादू को उतारा जिस तरह आसमान से सितारा उतरता है। वन्नज्मि इज़ा हवा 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 वन्नज्मि इज़ा हवा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वनज़लना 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 वनज़लना। और हमने उतारा और हमने उतारा और हमने हर तरह के जादू को इनके सरों से उतारा। हम हर तरह के जादू को इनके सरों से उतार के पाँव की तरफ लेके आ रहे हैं। वनज़लना वनज़लना वनज़लना
ونزلنا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك أنزلنا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلنا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اهبطوا منها جميعا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهبط من خشية الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخرج منها مذموما مدحورا اخرج منها اخرج منها اخرج منها اخرج منها مذموما مدحورا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أخرجوا
أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون اليوم تجزون عذاب الهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ الأغلال في أعناقهم إذ الأغلال في أعناقهم إذ الأغلال في أعناقهم إذ الأغلال في أعناقهم في أعناقهم في أعناقهم في أعناقهم في أعناقهم والسلاسل يسحبون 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 والسلاسل يسحبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.